السلام عليكم. يا الله يا محمد يا علي، اسمعوا اخوان، شوفوا، سمعوا. وعلى الناس لكي يروا ماذا حدث بالفعل. وهذا ما يحصل الان، بدل ما نشوف على الواتساب، يمكن في ايران ما عندكم الواتساب او تويتر يعني. لا لا، موجود موجود، عندنا نووي يا استاذ. كويس. عندنا نووي. كويس. فهد الشليمي، لك مو انت تندق ويا الجمهورية الاسلاميه؟ يقول له انتم بايران ما عندكم واتساب، يقول له يابا احنا عندنا نووي. بعلي راح يحولونكم من بشر الى قرود، واحد يلعب بمؤخرة الثاني. الكويت احترموا نفسكم. فهد الشليمي قرد، يقول له انتم بايران ما عندكم واتساب، يقول له احنا عندنا نووي. طيح الله حظكم وحظ الامير مالتكم الكويتيين جياف، والله وبالله وتالله راح يقلبونكم الجمهورية الإسلامية من بشر متصهين إلى قرود، واحد يلعب بمؤخرة الثاني. شب فهد الشليمي، وين تضم روحك؟